السلام عليكم. أنا هنا في اسكندرية في شارع خالد بن الوليد. رايحين محل فري كيدز نشوف الأسعار، عامل تخفيضات جامدة أوي. خش بقى نشوف الأسعار اللي عنده ايه. هنا هو عاملين تخفيضات كتير. هنا كله ملابس أطفال. الفستان الأبيض ده بكام؟ أي حاجة من الجزء ده كله ب200 جنيه. حاجات حقيقي بجد تحفة، حاجات قمر. ايه الجمال ده يا جماعه، ده ما شاء الله. ده هم مهتمين بالاطفال قوي، الله اكبر. يعني حاجاتهم جميله. اي حاجه ب200 جنيه. لا لا لا. واللي تحت ده برضه ب200. الله، لا لا كده حاجات تحفه ما شاء الله. بس الكحل ده لذيذ قوي. واللي هنا برضه ب200. الله، لا حاجات كلها قطان. وفي كمان لا الخامة حلوة، الخامة جميلة قوي على فكرة. والبناطيل دي بكام؟ كله ب200. مش الشرطة ده بقى جميلة قوي. بصي الاطفال النونة خالص ده، الله ايه ده، ايه الجمال ده. وفي الوان فسفوريك اهي، وفي الجيبات. ايه ده، هم عندهم كل الالوانات. بصوا الشميز الصغنن ده، شفتوا العسل ده، ايه ده. بصوا ده طقم الجاكيت والبناطيل دي بكام؟ ده بكام؟ والاسود ده؟ طبعا عندهم كل الالوانات. مش هنقفل عشان حاجات الاطفال دي بتبقى مليانه كتير يعني بصراحه. امال ده القمر ده لوحده ده بكام ده؟ ده ب200. لا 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 حلو قوي. هنا القمصان دي برضو كلها ب200 جنيه. بصوا الحاجات دي، شوفوا الجمال ده، ايه ده ايه ده، ده ب200 برضو. ايه ده الحلاوة دي كلها. بصوا بقى عندنا بقى حاجة كده سواريه مناسبة. ده بكام ده يا عبدو؟ مش عارفة بكام ده؟ 200. كله ب200؟ اللي عايز كده سواريه. بصوا جميلة. معلش افرد لي بقى ده اللي انا الفك ده. بصوا ده ب200 جنيه، حلو قوي. شوفوا الابيض كمان، بصوا الابيض جميل جميل جميل. الشماعات دي بتنزل. بصوا الطقم ده ب350، ده مستورد، وده ب300 جنيه. هنا للتصفيات اللي هم عاملينها. عندنا هنا كده 75 جنيه، وده كمان ب75. ده ده دي كلها قطان، بس الوانات كلها قطن. ده بكام يا عبدو؟ 75 جنيه. والشروطه دي ب75. ده ب100 جنيه. ميلتون. خلاصي ده ب75. الشروطه في أندرات، في الاطفال بيبات كده. والشروطه دي بتجيب 100 جنيه. واللي تحت دي بكام؟ 75. نيجي بقى عاملين بقى تصفيات على الحاجات بقى ايه الكاشير. بصوا الاطفال دي ب35 جنيه. الالوانات بتاعتها دي
دي بقى ب 35 جنيه 65 جنيه. دي قط. بعدها دي بقى ب 120 جنيه. هنجيب من الأخضر. وده عندي الطقم ده 125 جنيه. ده شورت ده كلها قطن. ده مستورد مش كده؟ ده 125 جنيه. وده ب 75 جنيه. والمحل هنا كله حاجات مستورده دي الألوانات. وده ب 75. ده ب 75 برضه. يجي بقى في حاجات كده 55 جنيه قط وعليها الشكل اهو. ده ب 75 جنيه. وده ب 70 جنيه. وده بكام؟ ده ب 50 جنيه. واللي جنبه زيه صح؟ دول ب 50 جنيه. ب 50 جنيه. كاشات الأطفال ب 50 جنيه. بص الجمال ده. ده ب 80 جنيه. ده ب 35. الوانات كلها 35 الوانات كلها. المحل ده قدام السلطان ابو الحسن. ده بخالد الجنود او طفش في الوش على طول. ده ب 100 جنيه. سلوبيت اطفال. خامة حلوة قوي يا جماعة. خامة جميلة. بصوا الله جميلة. في حاجات كده بقى. ده ب 75 جنيه. ده كشمير ب 75. وده ب 85. ده ب 100 جنيه. 700 جنيه. ده ب 100. وده اللي هو النصين. والتيشيرتات ده ب 75. ده ب 75.